السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. سي tout à fait logique. Les mieux اللي في l'Algérie les mieux c'est tout à fait logique. les mieux في l'Algérie لو كان يتوفروا كاع الشروط عنده يروح للخارج يهرب، فاهم؟ في بابور حراقة، في هادوك لي كانوي الصغار هادوك، في هادوك لي بوي اللي يروحوا بيهم، منهم ناس ديبلومي عندهم ماجستير وعندهم ليسونس وعندهم ديزانجينيور. سي تو تافي نورمال. وعلاش؟ باسكو لا ميور بلاص اللي كاين في الجيري هي لا بلاص اللي كاين في المدن الكبرى، دزاير، وهران، قسنطينه. قد ما قسنطينه، عنابه، بليد، قد ما تخرج من هادوما الولايات الكبار تاع الشمال، قد ما تزيد تشوف التدهور، وقد ما تزيد تروح للدوائر وتروح البلديات وتروح المدن الصغيره راح تلقى التدهور. هي مدينه صغيره نورمالمون تكون كيما مدينه كبيره بصح اصغر منها فقط، فاهم؟ ماشي خامجه عليها. ما كاينش ما كاش الميزيريه والجوع، فاهم؟ في العاصمه تلقى 70,000 حانوت، في المدينه الصغيره تلقى 3 حوانت على حسب عدد السكان اللي كاين في هذيك المدينه. هذه حاجه لوجيك، فاهم شحال نقول لك؟ كي تروح للدائره ولا البلديه تلقى عدد تاع لي كوميرسون، عدد تاع المرافق، وعدد تاع الهيئات اللي تعاون المواطنين على حسب العدد تاع المواطنين. هذه هي سي تو طافي نورمال. بصح كي يكونوا نتايا زعما نقولوا حنا بلديه عين قشره، زعما كيما نقولوا حنا جايه في الشرق في جهه سكيكدا، بلديه عين قشره. بلديه عين قشره الناس يخرجوا من هذه جون يدخلوا الجامعه، وين يحيقوا في قسنطينه ولا في سكيكدا. كي يحيقوا في قسنطينه ولا في سكيكدا سي تو طافي نورمال يعاودوا يولوا لبلادهم، يعاودوا لي عين قشره وتعطي له بلاصه كموظف في بلديه عين قشره. واش يدير هو يولي يخدم تاع تنميه تاع بلادو. هذا هو الهدف، فاهم؟ كل منطقه تقري ولادها، فاهم شحال نقول لك؟ تقري ولادها، وكي تقري ولادها تعاود يولي لهذيك البلديه هو يخدم بلادو، يقدم فاميلتو في اللورد اللي زاد فيها، يحس بالسعاده، يحس روحو مليح، ويطور القريه تاعو، يطور البلديه تاعو. واش هو يصير لو سونس كونترير. الناس يخرجوا من المدن الصغيره يروحوا يقراو في الجامعه، وكي يروح يقرا في الجامعه يشوف المدينه كيفاش كبيره. زعما يشوف قسنطينه ما شاء الله شابه، انا عشت فيها عامين، نعرفها تي بيان. قسنطينه عشت فيها، قسنطينه شابه. دوك اللي يجيو هادوك رمضان جمال، عين قشره، اللي يجيو في المدن هادوك كاع كوتي، اللي يجيو تما مثلا يقرا تما في الجامعه، الله يبارك ما شاء الله العباد تما، ومن بعد ما يعاودش يولي لبلادو، ما يزيدش يولي، يا يسكن في قسنطينه، يا يزيد يروح للجزائر، يا يروح لعنابه، يا يروح لسكيدا المدينه، يعيش في مدينه كبيره. يقول لك انا ما نوليش، يحتقر المدينه تاعو، يحتقرها، يكرهها، راك فاهم؟ يجيب يماه، يجيب، فاهم شحال نقول لك؟ هذه هي لا لوجيك. كي تكون كي تعيش في المدن الكبرى، راك فاهم؟ كي تعيش في المدينه الكبرى، زعما نقولوا حنا نعطيو مثال العاصمه. كي تعيش في العاصمه، واحد يخرج من الجامعه ولا يخرج من كاش مدرسه تقنيه او مدرسه تكوين او ليسونسيال اللي عنده فورماسيون خلاص. واش يدير؟ يروح يدير كونكور. كي يروح يدير كونكور، هذيك الهيئه اللي دارت له كونكور تاخذ لي ميور. لو كون تكون هيئه خاصه تسمى بريفي، لي بريفي ينفيستيو بزاف باسكو سي دي جون كيما نقولوا لي ميور، سي دي زونتربرونور، فاهم؟ ينفيستيو دوك الجوده تاع العمل يكون خير. دوك كي تيكريتي لي ميور تخدم بهم وتوري لهم تقنيات جدد يخدموا بهم، دوك ما يكرهوش. بصح لو كان يروحوا شركات عموميه واش يصرى لهم؟ يديروا ريكريتمون مره في العام، يجيبوا 3000 واحد، يريكريتيو 900 واحد، يديروا 3000 واحد كاع يديروا لهم كونكور،
ومن بعد يكريتيو 900 واحد يوزعوهم على المديريات. فاهم شحال نقول لك؟ انت ريكريتيت لي 100 واحد خرج من الجامعه ولا خرج من المدرسه لي 100، فهمت شنو تسمى؟ كي داو لي زيكزامان السيد قاري بزاف، فاهم، عنده في الراس بزاف، كيتيه ومن بعد هو يخدم في ليكزامان يوجد كدا يتحمس يقولك نخدم هاك وهاك، ومن بعد كيدخل شركه عموميه تولي القاد الخدمه ما كاش، التفياس داير حاله، لا بريسيون طايحين عليهم، لي بروجي تاع سمانه يخدموا في 10 سنين، راني نيكزاجيري شويه، التفياس داير حاله، لا بريسيون طايحين عليهم بحوايج ما علاقاش كاع مع المهنه ولا ما علاقاش مع الاخر. واش يصرا ان غون بورسونتاج من هاد لي 100 لي كريتيهم باش يخدموا في الشركات العموميه يقول لك هذه ماشي افير، جو باي نروح للبريفي. كي يروح للبريفي لوبجيكتيف تاعو شنو هو؟ البريفي سي الربح، البروفي، ماشي باش يخدم لك بلادك، راك فاهم، باش يعمر الكونط بونكير تاعو. والشركه العموميه واش يصرالها؟ هادوك لي 100 اللي كريتيتهم يولي يخمو في الغربه، يولي يحبوا يروحوا للخارج، يقول لك انا حياتي كاع وانا نقرا ونخدم، واني نخدم دوك في كدا وكدا، بصح مانيش ساتيسفي، راك فاهم شنو نقول لك؟ ماهوش مقتنع بالمستوى المعيشي اللي لحق له، فاهم؟ ما ندخلوش في الجانب تاع الاقتصادي ولا نهضر لك شخصيه تاع المهاجر كيفاش يبدا يخمم باش يروح يروح للغربه. واش يدير؟ هو يولي يحب يروح للخارج. وخطره واحد في التلفزيون قال لهم انا لبس فيا في الجزائر، عندي دراهم بزاف، بصح هنا راني نخدم خدمه صغيره، بصح راني عايش كيما كنت نحلم في حياتي. دونك واش يصرا؟ واش هما في الجيري حياتهم كاع ما يقراو ويخدموا ويتعبوا والطموح وهذاك لا فولونتي باش يعيشوا حياه يلقاوها في الخارج بشويه خدمه برك؟ الو كنت في الجزائر في الجزائر ضل تجبد راك فاهم، ومن بعد كي تلحق تدخل في الميكانيزم العامل تلقى باللي ما كاش خدمه، راك فاهم شحال نقول لك؟ التفياس داير الحاله، وهذه سي حاجه تو طافي نورمال، راك فاهم شحال نقول لك؟ باسكو علاش دوك نفهمك حاجه، عبالك باللي لي سونتيمون والعاطفه بزاف ترجعك تضرب بالنح في كلش، وعبالك كي تضرب بالنح في كلش سمانه زوج ثلاثه نورمال، بصح ابري 5 10 15 راك فاهم شحال نقول لك؟ تولي كاتاستروفيك. حاجه واحده اخرى كانت، هادوك اللي ما يربحوش في لي كونكور، اللي ما يربحوش في لي كونكور، فاهم واش يصرى لهم؟ يوليو يحوسوا على نابوت كوا يديروه. بورسونتاج من هذوك الناس اللي يحوس على نابوت كوا يديروه هما اللي يشدوا البارك هذوك بوابا الصغار هذوك ويقلعوا بهم حراقه. سي تو طافي نورمال، هذه هي لا لوجيك. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته، الى اللقاء.